تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي كعك مقدسي، اللي هو كعك من القدس. هيك كان يسووه. شايفين الحبلة بعدين هاي، يعني حطيناها بس مشان الذكريات. كيف كانوا يبيعوه؟ كان يحطوه على الحبل. طبعا الحبل أظني شوي أرفع، يعني أرفع من هيك كمان شوي، بصير تبع الأسنان، بيكون شوي أسمك مشان ما يغزه ويخربه. بس هيك كان يسووه هذا. طبعا بتشوفوا هلا حاطين غصن زيتون على الشمال، طالع لكم غصن جديد. هلا بنحكي لكم قصة هذا الغصن. اوكي، بس اول اشي لازم ايش؟ تتبعوا القناة وتحطوا سبسكرايب. المهم، هذول الشجرتين اصلهم من فلسطين. اللي على اليمين اسمها نبالي، او اللي هي من نابلس، والتاني سوري. هذول نوعين مشهورين بيكونوا للزيتون. احنا جبناهم هون بكاليفورنيا، بس هم اصلهم جايبينهم للمشتل من فلسطين، من مشاتل الحصري، حصري فارمز. شكرا كتير لهالجهود انه قدروا يطلعوهم. للأسف ما معهم مش الهويات، لأنه بتعرفوا كيف انتو هنا، وخايفين احنا من هدول تبعون الايس يدوروا عليهم ويلاقوهم. بس كيف مشوهم بموضوع هذا ما بعرف. المهم انهم مشوا وقدروا واجوا من البلاد، وهلا ان شاء الله بدنا نزرعهم ويطلعوا ونكبرهم ونقدر نحصد منهم الزيتون ان شاء الله. فبدك يعني هاي الحلقة تقريبا 10 سنين عبل ما نقدر ناخذ الزيت تبعهم. المهم، كوب مي دافي بالجاط بنبلش فيه هلا. هذا اول اشي. بنحط شوية زيت على هاي المعلقة. ليش؟ مشان ما يلزق العسل عليها. معلقة كبيرة. بنحط العسل بشكل اختياري، هذا بيعطيك طعم كويس والخميرة كويس، وبالنسبة لنا أحسن إشي لهلا لقيناه. بعدين معلقة كبيرة من الخميرة بنحطها، تضرب راس، تدخل جوا المي، بتكيف مع العسل، وبنحركها بس مشان ندوب العسل بالمية. طبعا المية دافية زي ما حكينا. هلا هون ربع كوب زيت زيتون، لساتنا عم نستعمل الزيتون الفلسطيني اللي جايبينه. وبعدين بدنا نحط كيلو طحين. هذا طحين عالي البروتين، 8 أكواب تقريبا، غير معدل جينيا وعضوي. ومعلقة كبيرة من الملح، صخري أو بحري على اللي بتقدروا عليه، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر برضو. هلا هون بنحط معلقة صغيرة من محلب، وهذا اختياري، احنا بنلاقي انه هذا ممتاز لهذا النوع من العجين. بعدين كوب ونص مي دافية، ومعلقة صغيرة من ايش؟ الخل الابيض. هلا احنا هون بنضيف المية على العجنة شوي شوي حسب الحاجة. هذا بيعتمد كثير شغلات، زي دائما بنحكي لكم، بيعتمد على الخلطة طبعا، بيعتمد على الطحين، بيعتمد على الجو، على الحرارة، على كثير شغلات. فإحنا بنحط شوي شوي لحتى نشوف كيف العجنة رح تطلع، ونضيف حسب الحاجة. طبعا ما رح تكون الفرق بين 5 كواب وكوب، يعني بس بيكون إشي منطقي، وانتوا طبعا تتعودوا كل ما سويتوا عجنات أكثر عندكم بالبيت. فهيكم شايفين هلا كيف تطلع العجنة عنا. هاي بنقدر نمسكها نفرجيكم كيف بتمط، كيف ممتازة ما بتتفتفت. يعني هذا هو الوضع اللي احنا بدنا اياه. شوية زيت زيتون بنحطه على الجاط هون، ونزت العجنة جواتها. هلا برضو بنحط عليها شوية زيت من برا مشان ما تنشف، وبنحط هون قماشة شوي مرطبة مشان ما ينشف برضو، تخليها ترتاح. حطينا أول ملقط، طبعا مش عارف وين هو، لأن قد ما هو صغير مش مبين الملقط الثاني شوي مبين لأنه محطوطين على المنطقة البيضاء، بس بقية الملاقط لازم نلعبكم لعبة، أين هو الملقط؟ فحاولوا دوروا عليه. هذا ليش حطينا الملاقط؟ ما بعرف صراحة. القماشة بتقدر تضلها محلها، مش يعني إحنا قاعدين بمحل هوائي، بس أظني مرتي بتحب تعمل سيل أو تسكير للهواء الداخلي تبعها. هلا هون تكون نفشت بعد ما ارتاحت العجنة، تقريبا دوبلت. وهلا بنجيب أكبر مرق. هذا المرق حجمه 1920 بكسل، قد حجم الشاشة اللي أنتم عم تحضروا عليها. بس تعملوها تفردوها شوية. نقسمها هون ل8 أقسام متساوية، قد ما بتقدروا إنه تكون متساوية الأحجام. بتبلشوا بأول إشي فوق وعلى الجنب، بعدين يمين يمين للشمال، شمال ليمين، زي البيتزا. إذا عمركم قسمتوا بيتزا هيك هي. هلا بنمسك كل وحبة من هدول، أو كل قطعة من هدول، بنبلش نطويها على بعضها لحتى نسوي طابة أو دويرة قد ما بنقدر.
إذا كنتوا تستعملوا معجون وأنتوا صغار، هذه هي الطريقة اللي عم نفرجيكم إياها. بتلفوها عكس عقارب الساعة اللي هو مفضل، وبعدين بنغطوها بالقماش. بالأخير أقنعت مرتي هون ما فيش داعي للملاقط، وردت علي. وشايفين هيك هلأ رد بتكبر كمان مرة العجنة. بنبلش أول إشي بنعمل خزق بالنص، ونبلش هلأ نمط فيها ونفردها للعجين. إذا عمرك ساعدت ستك لما تقعد تسوي بالخياطة والشغلات هاي، نفس المبدأ. تمسك الخيط وتبلش تلفه على إيديك. هاي كمان واحدة. كمان مرة بعد ما تفردها بتلفها آخر لفة، بحيث إنه الشكل السطحي بيكون لفوق ولتحت. وهلأ هون بنبلش أهم إشي نحط إيش؟ السمسم. هلأ مي دافية وشوية سكر صحي إذا بتقدر، وبنمسكها وبنحطها بالسمسم. هلا انا طبعا حكيت لمرتي انه لازم يكون بس على جهة واحدة. قالت لي انت ما بتفهم بموضوع المقدسي، هذا هو على جهتين. فكرت حالي صح، طلعت غلط. يعني بفرجيكم الطريقة الصحيحة اللي هي على جهتين، والطريقة الغلط على جهة واحدة. زي ما شايفين هلا هاي الطريقة الغلط، هلا هون الطريقة الصح. بس اكتشفت انه اذا بتستعمل ملاقط اصغر نقدر نسميه مقدسي آسيوي. هلا هون تحطهم على الفرن، وبالفرن راح نحطهم تقريبا 200 مئوي أو 390 فahrenheit من 20 ل 25 دقيقة. طبعا بدك تطلع عليه تتأكد إنه عم بتحمص شوي ومش كتير. في ناس بيحبوه متحمص أكتر، إحنا بالنسبة لنا هالقد ممتاز. بزدت لك شوية سمسم على الكاونتر وكم من غصن زيتون. إن شاء الله ما تكون قصيتهم من الشتلات الجداد، لأنه يا دوب كبروا. بس أذكى إشي هذا تحط لك شوية زيت زيتون، شوية زعتر، ممكن جبنة، ممكن لبنة، ممكن شو كان اسمها هذيك، يونيوم، بعرف شو كان، اشياء كثير كنت الواحد، مرتديلا. بس انا الاكثر اشي بحبه شوية زيت وزعتر. وطبعا السمسم قاعد بهرهر بكل محل. صرنا نعرف بالضبط مين ماكل الكعك حسب وين بنلاقي السمسم، حسب وين كل واحد بقعد بنلاقي احنا السمسم. اذا لقينا سمسم نعرف انه هذا الشخص هو اللي اكل الكعكات، لانه بس سوينا كمية صغيرة. بس قاعدين نعمل احنا، شوف كيف بطير السمسم يمين وشمال لما احرك انا. حتى ما بنحتاج نحط سمسم بالزعتر، السمسم اللي عم بنهرهره بكفي. فاحنا بنكون عارفين بالضبط مين اكل ايش وقديش اكل حسب كمية ومكان السمسم اللي عنا. شوف ما احلى هالزيت، هاي شوية الزعتر، وهيك ان شاء الله تكيفوا عليه. لما تصور حاول حط حبل، بس تاني مرة حاول حط حبل شوية أخمل، بلاش يوقعوا هالكعكات بالبركة وتتمشكل أنت مع مرتك. هاي هون يعني عن جد إشي بشهي وبعطينا ذكريات كتير حلوة. الكعك المقدسي كيف كان يسووه، وإن شاء الله نقدر نزورهم ويسووا لنا إياه وصحتين يا شباب.